السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم عندنا قصة جديدة اسمها النقيب أبو درع والقاصة، وهي الباب الأول. السلام عليكم. بالبداية راح أعرفكم شوية عن نفسي وعن عائلتي المتكونة من أمي وأبوي وأخوي كباب الكبير وأنا الوسطاني وأختي رهف الصغيرة بزر الشيب والقعدة. اسمي لجين، عمري 15 سنة، بيضة وعيوني كبار، بس مثل ما يقول المثل كل حلو بيه لولي. ما أقولكم أنا حلوة ولا بس بدت أطبق المثل، لأن أنا انولدت وكان وياي أختي توأم. أثناء الحمل صار اختلاط بالجينات الوراثية أو ما أعرف شنو بالضبط خلانا نولد كل وحدة عندها عين لونها يختلف عن العين الثانية، يعني عين لون أزرق وعين لون أخضر. وأختي كذلك، بس بعد الولادة بأسبوع صار عندنا أبو صفار احنا الاثنين، بس درجتي أقل من درجة أختي. كان أبو صفار عندها نسبة عالية، لذلك قرروا يبدلون دمها، وبعد ما بدلوا توفت وأنا بقيت. عندي أخ واحد هو كبار الكبير، وأنا أصغر منه ب4 سنوات. أمي كانت عندها بس أنا وكبار لأن مريضة، عندها زلال على الكلى، خفقان بالقلب، لذلك أبوي قرر ما يسوون أطفال وقالها عندي ولد وبنت كلش كافي وخير من الله. لكن بعد 10 سنوات شاء القدر أمي تحبل من جديد، وكنا خافنا عليها لأن حيل تعبت ما بها حتى تمشي، إذا طلعت للحمام ترجع تلهث لأن مشت خطوتين. كانت أختي رهيفة الصغيرة اللي كانت ماخذة ملامح أمي كلش، نفس العيون الخضر ونفس البياض. أخوي كبار عمره 18 سنة، عصبي كلش وما يتحاكى أبد، يعصب على الأقل حكاية وتصرفاته كلش متعبة. أمي مرات ما تحكي لأبوي تخاف من يضربه، ومرات ما تقدر تضم تصرفاته لأن بدأ يتجاوز وما يحترم أحد. وبعد ما أبوي يبزله ويطلع يقلب البيت علينا بالغلط والصياح. بطلني من المدرسة بعد ما نجحت بالصف سادس ابتدائي لأن كانت بعيدة ومختلطة، صار يومية يطلع سالفة جديدة علي، ويوم يقول الشباب تتحرش بيها، ويوم يقول لقيت اسمها مكتوب على الحمامات مال المدرسة، لغاية ما قنع أبوي يبطلني. حالتنا المادية كل زينة، أبوي عنده أملاك وعقارات وقطع أراضي، اعتمد على نفسه واشتغل، والورث اللي حصله من جدي كان قطعة أرض كبيرة قسمها على أولاده الثلاثة جواد وعماد وعدنان. عمي جواد الكبير إنسان سكين ما يعرف الله وين خالقه، 24 ساعة سكران، باع قطعة الأرض وخلص فلوسه على السكر والعربدة. مرته وبناته يخيطن ويخبزن ويبيعن للناس، وعمي ياخذ فلوسهن يشتري بهن مشروب، وإذا ما انطنه يصير كتلهن. عمي عمل شعبي هن وأمهن. أبوي يعرف شلون يدبر أموره ويحافظ على كل فلس. بعد ما باع قطعة الأرض باع سيارته وسحب سلفة من الدولة، وبنى عمارة تتألف من 3 طوابق وبس. جوا كان باني محلات يأجرهن، وفوق شقق سكنية 10 شقق. بدأ عمله يتوسع خير من الله، يحط الفلس على الفلس، ومن فلوس العمارة اشترى قطعة أرض وبناها بيت إلنا بعد ما كنا قاعدين ويا بيت جدي. صارت عنده سيارة آخر موديل، أما بخصوص عمي عدنان فباع قطعة الأرض ودخل ويا صديقه بمشروع بشركة، وآخر شي طلعت الشركة وهمية وخسروا فلوسهم كلهم. صار أبوي يصرف على أخوانه الاثنين، كل أسبوع ياخذ مسواق كامل البيت عمي جواد ويخلي كم فلس بيد مرته بدون ما يدري عمي. أما عمي عدنان اللي كان أصغر عمامي عمره 25 سنة، أبوي يتكفل جميع مصارف كليته واشترى له سيارة حتى يروح ويجي بيها، وقرر يدز أمي تروح تخطب له وتزوجه، بس هو رفض وقال مو وقته هسه، من ألقى بنت الحلال أدزلكم تخطبولي. لو جاين يمه تعالي كباب، بس يعيب علي كباب انت متجوز من سوالفك، حاط قورك وقور اختك، هسه لو عندك 10 خوات نقول جزع منهن، بس شنو هن بس 2 ومو طيح حظهن بسوالفك. كباب اكسر راسه، هاي ام عيون تك وتكل مشوه. اقص صيدي اذا احد خذاك يجي ويشوف عيونك فردة وفردة أكيد يشرد بروحه العزيزة. كباب ولك كباب، بس خلي يجي أبوك وأنا عمك لجين. بشيت لين يا راد كباب كلمة ما يحسسني بي نقص وأشوف شي تشو أستحي حتى أطلع من البيت، وحتى ما عندي اختلاط بأحد. من أشوف البنات يباعولي أستحي وأبكي وأقول له أشبهن وحالي حالهن، كان ما يعيرني أقرب الناس إلي. كباب على من تبكين ماما، أنتي صدق ما عندك عقل، عيونك خبلن لونهن شكلهن نادر، المفروض نادر جدا، المفروض تفرحين مو تزعلين. لجين حكيت وأنا أبكي.
قلت لها ما تشوفين ابنك شلون يحكي حتى قدام بنات خالي، ليث يصيح لي ام تك وتك ويخليهن يضحكن علي. ام وردة يضحكن لان مقهورات انتي احلى منهن، لا تخلين كلام اخوك يأثر عليك، انتي ما مهتمة ليش منطوي على نفسك وما تقعدين يمهن ومن يجن. لجين انا احب بس عذراء بنت خال لان تقلي نفس كلامك ام كرار يلا قومي امسحي دموعك قبل لا يجي ابوك ويشوفك تبكين غير يبسط كرار، ومن يروح ابوك يرجع يتعارك وياك. لجين طلعت امي وانا سحبت ومشطت شعري وقعدت اقرا رهوفه الاحرف والارقام لان سنة تجي تسجل بالمدرسة. رهف لجونة جوعانة سوي لي لفة. لجين عيون لجين انتي هسه اسوي لك واجي شوفي نقطت إليك حرف الدال امشي على النقط بين ما أجيب لك أكل. رحت سويت لها لفة وأجيت والقاك الأخت قلب القراءة فنية وترسم وتشخبط. ولك يا معزاية شو مسوية؟ رهف أثرم شوفي ثرمي حلو. لجين أضحك سنونها وقعا من قد ما تاكل حليه وهي بعدها حرف راء ثقيل عدها متى تضحك على شكلها والسرى قدام من أسنانها كلهن طايحات ومفتوح الباب ما لحقها على عرضة واضحة. قلت لها يلا اكلي ام الفوافين، عرفتش تهدين شخبطين. بالليل اجى ابوي قعدنا كنا نتعشى بس كبار طالع والساعة 10 هو ما جاي. ابو كبار بس اريد افتهم هذا ابنك العايش وقت يبطل سوالفه يمشي لي ويا شلة تعبانة متفننين وسمعتهم زفت. صرت بنص هدومي اليوم من جيران ابو تحسين يقول لي انت زلمة معدل ما ارضى لك الكلمة المو زينة بس ابنك مفارق مرافق. كم واحد سمعتهم مو شي يشربون خاف يعلمون ابنك ويمشوا وياهم بدرب الاعوج. لجين اتصل بي بس الجهاز مغلق، اخذ السويتش وقال انا راح اشوفه. خاف اخذ قاعد بالقهوة الا ابسطه وافشله قدام ربعه حتى يتوب شوية. واجا ابويا كباب قدامه يمشي والوجه احمر مبين مترزل. قاعد ابويا وانطال زاله غسل لبس. ابو كباب لك والله استحي ابزلك وانت بطولي زلمة بشوارب اهينك اصحى زمانك يا ابويا وخليني احترم وكل مرة اقول ابني كبير. فتحت عيني اذا اموت وانا مرتاح عندي ابن يشيل اسمي ويدير باله على اخواته بعدني انا وامه بس انت يوميا طالع لي بسالفة عوجة ما تنصلح المن انا اعتب يا ابويا غير على موتكم. شوف الولد عمامك واولاد خوالك يتمنون يصيرون بمكانك يلعبون بالفلوس لعب وكل مطالبكم متوفرة. ليش شالع قلبي يا ابني؟ لجين ما حكى كباب ابد ظل مدنق بالقاع عافنا ودخل غرفته. وابويا ظل يقول لامي ما تصير لك شارة ابد. وصارت الايام تمشي يومية واحد جاي يشكي من كباب. وصلت مرحلة ابوي يضربه ويحبسه بالبيت بس ما يجوز من سوالفه حتى المدرسة تركها بعد ما مسب سنتين بصف سادس ادبي. لجين قاعدين كنا نتعشى وحتى كباب كان موجود. دق الباب وراح يشوف منه شوية ودخل عمي عدنان وكباب يمشي وراه قاعد يتعشى ويانا. كملنا وانا سويت شاي جبت لهم. ابو كباب فرحة جيب لي الجنطة مال الاوراق والمستندات. ام كباب شو تسوي بيها؟ ابو كباب ما بشرتكم اشتريت عمارة جديدة. عدنان بالعافية خويا بس عمارة ايش؟ ابو كباب هي مو عمارة سكنية مجمع طبي متكون من طابقين. الطابق الفوق به 6 عيادات وجوا كذلك بداية مجمع صيدليات. اكو واحد ثاني غير يريدها بس صاحبها صديقي قرر يبيعها لي بالمبلغ الفلاني. سحبت المبلغ اليوم من البنك عقب باكر باذن الله اروح انطي فلوسه وادورها باسمي. لجين انا ظليت صافن من ابوي ذكر المبلغ ما توقعت عندنا هيك مبلغ ضخم بالمصرف. قلت له بس بابا شنو غالية؟ مرة امي قالت ابوك اشترى العمارة السكنية وذكرت المبلغ بس العمارة اكبر من المجمع رغم هالشي المجمع اغلى منها. ابو كرار كل شي بوقته يا بابا العمارة اشتريها بسقوط النظام وسعرها مو كلش عالي هسه كل شي اختلف والاسعار علت. رجعين شوي وترخص عمي وراح. وكرار راح ويا ابويا ما من يمشي ويا عمي احسن ما يمشي ويا جماعته متلهفين. ثاني يوم قعدنا الصبح مثل كل يوم وابوي يطلع من الصبح للمكتب مالته يرجع الظهر يتغدى ويروح. تفيقنا وصفنا نظف البيت رهفت تلعب من مكان لمكان. صارت الساعة 10 اتصل خالي قال راح اجي نتغدى يمكم. ام كرام لجونة ماما انا كملت غدا راح
أخبز فقط بس زلاطة سويها بين ما أكمل. لو جاي كملت الزلاطة والترتيبات انطقت الباب وراحت رهوفة هي وشعبها الأشقر الطاير على متونها تفتح الباب. دخل خالي ومرته وبناته وأولاده 2 صغار لأن البنات أكبر شي ما أحب منهن، بس عذران بالبقية من أقعد يمهن يظلن يسمعني حكي ويقولن صابرين في دول وجين، انتي تشوفين مثلنا لو تشوفين الدنيا لونين وأضحك. خديجة حسه لو عين سودة وعين بيضة كان كنا نشوف الدنيا سودة وأسود وأبيض ونضحك. عذراء سكت شقد تافهات انتي حتى سوالف كان تافهة مثل كان لجين. عرفت انه قمت اساعد امي بتحضير الغداء، جو ابويا وقعدنا كنا نتغدى، حتى كباب كان مو على بعضه ما ادري ايش فيه، حتى امي حست عليه. كملنا وشربنا شاي، كنت قاعدة اسولف له وانا وعذراء ورهف تقمز فوق رؤوسنا مثل الغبد واضحك. عذراء لجونه روحي باتي يمي اليوم حبابة لجين ما اقدر والله شوفت عينك اشوف شلون خواتك يعيبن علي. عذراء قابل راحت لهن لو الي حبابة روحي وياي مو بس كل مرة ابات انا يمك ليش ما تسويها الا هالمرة وتجين انتي تباتين يمنا. لو جين شقد ظلت تلح حتى راحت الأمي وأبوي تطلب منهم أروح وياها، بس أنا ما قبلت. آخر شي أمي قنعتني وقالت روح اليوم وباكر الصبح تعالي. بيت خالي مو بعيدين علينا باس الشارع بيناتنا كم بيت فقط، بس رغم هم غريبين ما أروح لهم كذا رفض ما قبل أروحن. بس أبوي قال له بعدني عدل وتريد تمشي كلمتك عليهن عود من أموتن ذيك الساعة كلمتك الماشي. لبست ورحت وياهن، بس قبل ما اطلع روحي صارت عد رهف مدري ايش بيه كل شوي احضنها عبالك ما اشوفها بعد. رحت البيت خالي وعذراء ما مصدقة، رحت وياها الليل ظلينا قاعدين نسولف ونضحك، بس احس روحي تايهة وقلبي يم اهلي تعشينا وكملنا. رجعنا سوالف وضحك حتى ما ندري بالوقت اثنيننا. انتبهنا ساعة 12 شوي وبدت عندي الآلام خفيفة. دخلت الحمام تفاجأت بالشهرية نازلة وهو شلون ورطة حتى ما جبت ويا ملابس أغيرهم. طلعت قلت لعذراء أنا لازم أرجع للبيت، حكيت لها الوضع. عذراء عابت عبالي شوية شو بيج هسه نضيج ملابس مني، شوفي ساعة بيش صارت تأخر الوقت عود الصبح روحي لجين والله ما أعرف أنام ومكاني متغير وأحس روحي مضبوضة ما أدري ايش بيه. روحي قاعدة عمتي تجي ترجعني للبيت. راحت عذراء قعدت أمها على صوتها. قعد خالي هم قال ابقي للصبح بس اصريت ارجع. قلت لمرات خالي تتصل بامي حتى تفتح لي الباب حتى ما نظل ندق وهم نايمين. صدق رجعني بخالي للبيت. اول ما وصلنا امي حتى طلعنا فتح لي الباب. دخلت وصارت تحكي علي لان عذبته بنص الليل. دخلت غرفتي وحدي انام بها لان رهف ما تنام غير بحضن ابويا، وكذا غرفتي وحده بالطابق الثاني. امي راحت نامت وانا الالام بدا يزيد عندي. طلعت ملابس وقلت خلي اسبح وابدل حتى انام مرتاحة. طلعت جاية حبات باراستيمول اخذتها حتى تخفف الالام. دخلت الحمام اسبح. حمامنا ابوي عازله بمكان وحده بنهاية بناء البيت مسوي له ممر جوا الدرج يقول معزول عن الغرف. كملت سبح دنيا اصلا حارة تموج والمكيفات تشتغل وصوتها عالي. بدلت طلعت ما احس غير البيت ضج بصوت الرصاص. احس روحي راحت حتى صوتي اختفى اكيد حرامي. قعدت على صفحة وانا سادة اذني وارجف في مكاني شوية وتوقف صوت الرصاص وصار هدوء. فتحت الباب بيدي كانت عبارة عن قطعة ثلج ما احس بيها من الخوف. اريد اركض لهلي خايفة ما اعرف شلون. رجلي تتلاشى من خوفي اريد اطلع واروح لاهلي اللي هم باب الامان. بهاي اللحظة وصلت لبداية الممر. صرت بمكان اقدر اشوف من خلاله غرفة اهلي. ركضت مفزوعة الغرفة خايفة يطلع الحرامي. كان هذا الشي ببالي ساعتها. دخلت الغرفة. هنا شفت أكبر صدمة بحياتي. هنا طاحت على راسي أكبر فاجعة وأنا أشوف أمي وأبوي ورهوفة غرقانين بدمهم وهم نايمين على السرير. هزيت راسي بالنفي مرعوبة من المنظر وكانت عيوني متشخص على منظر أهلي. تفت على الشخص اللي كان لازم سلاحه وقاعد بالقاع. وهنا كانت المصيبة الأكبر من شفت أخوي كذاب القتل.